اهلين يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم مقطع جديد هالمرة يا شباب، نورتونا، كتبوا الصلاة على النبي. طبعا حلو يا حلوين، هذا المقطع شوي متاخرت بتصويره، okay كنت مشغول كثير الفترة الاخيرة، ما قدرت اصور شباب، بتاسف من الجميع. طبعا شباب اليوم راح نحاول نجيب الحدث الجديد اللي هو الدكتور. الدكتور يا حلوين، الدكتور اين انت يا دكتور؟ فلنذهب الى الدكتور يا دكتور. خلونا نروح نشوف مع بعض يا احلى ناس الدكتور. طبعا شباب هذا ال skin شباب عن جد كثير حلو، okay يعني عن جد حلو. طبعا انا ضربت عليه لفه من شوي، اجاني هذا النظارات. طبعا شباب للحصول على هذا ال skin لازم يكون عندكم 5 نظارات شباب. طبعا شباب هذا اليوم راح يكون اخر، اعتقد اخر يوم له، okay لازم تجيبون 5 نظارات شباب، okay. نقول بسم الله الرحمن الرحيم شباب، وخلينا نجرب، يلا let's go. خلونا نجرب اول لفه نشوف حظنا. تاكيد نجرب اول لفه شباب، شو 5. طب ماشي، خلينا نضرب 5 لفات لنشوف ان شاء الله يطلع لنا هذا. شوف ما طلعنا شباب. اعمل تأكيد، احصل على لفة مجانا. okay شباب اذا تعملون 6 بتقدرون تاخذوا لفات مجانية، كتير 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 حلو. طبعا هون ما بيلزمون هدول شباب، معلش استخدم 6 مكافآت لاستبدالها 2. okay استبدال، جرب ليش لا. تأكيد هوني عندنا هون لفات مجانية ولا لا؟ من وين الواحد يجيب اللفات المجانية؟ تأكيد، تحديد ارسال للخازنة، استبدالها 2 مكافآت، استبدالها ب2 لفة. okay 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 سووا ثواني شباب. قائمة المكافآت، هدول هن المكافآت شباب مثل ما انتم شايفين، هدول هن المكافآت الموجودة بهذا الحدث. جرب تك تك تأكيد، شو جانا؟ اها جاني قنبلة، حلو حلو القنبلة حلوة شباب، القنبلة حلوة كتير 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 كتير، قنبلة حلوة. خلونا نضرب كمان 120 شباب نشوف، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. okay نظارتين مع بعض، حلو حلو حلو، نظارتين شباب، حلو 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 حلو. ناخذ 2 من قسيمة وناخذ قسيمة ال Diamond Royale. okay ونضرب لفتين كمان شباب، ان شاء الله يطلع لنا كمان النظارة، ما طلعونا نظارات. okay بس هي الموضوع شباب اللفات، استخدم 1 مكافأة لاستبدالها في 0 لفة. طب ماشي خلينا نستخدم، استخدم 3 مكافآت لاستبدالها في 1 لفة. طب ناخذ هدول كل هدول شباب، طبعا استخدم 9 مكافآت لاستبدالها في 3 لفات. طب رح نخليهم شباب، رح نخليهم، شو رايكم؟ خلونا نخليهم، نبقى للست، نبقى نصرف كمان كم لفات ونجرب حظنا. باقي لنا كم باقي لنا؟ نظارتين للحصول على ال skin شباب. قول بسم الله الرحمن الرحيم. نشرب قهوة وبسم الله، يلا let's go. تأكيد نظارة، حلو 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 حلو، اجتنا نظارة يا شباب، الحمد لله اجتنا نظارة يا شباب، اجتنا نظارة يا حلوين. نضرب كمان 5 لفات، يلا هذه هو، لا ما اجانا شباب، ما اجانا يا حلوين. طب خلون اجتني هالشخصية، مع اني ما كان عندي هالشخصية، حلو كتير كتير حلو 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 حلو. خلونا نروح نرجع ندخل للفات المجانية شباب. طبعا في باكجات حلوة، طبعا الصور لو اقدر ما استخدمهم يعني، ما يلزموني الصور الصراحة يعني شباب، الصور ما يلزموني ولا هدول. استخدم 6 لفات واستبدل لها حلوة حزمة روك. okay حلو حلو تهانينا. طب خلينا نرجع ناخذ هدول شباب، ما بيلزموني يعني عندي اياهم، استبدلهم. okay طبعا بتقدروا تستبدلوهم، بتجيكم لفتين، فهمتوا علي شباب؟ اجانا نفس الشيء، حلو ماشي حلو حلو. نترك الباكجات، هذا نلف رح نترك الباكجات. okay كل شيء باكجات رح نتركهم شباب، رح نستبدلهم بلفات. باكجات رح نفتحهم بعد شوي شباب، كل هالباكجات. okay عندنا الباكجات نتركهم. يلا خلونا نعمل كمان لفتنا شباب، يلا لفة كمان ان شاء الله يطلع لنا اوه قنبلتين قنبلتين، صار عندنا كتير قنابل يا حلوين، صار عندنا كتير قنابل. طبعا هاي القنبلة ما تلزم، هاي ما تلزم. بالنسبة لل عندي هذا نعمل هيك، بدل الصور مشان ناخذ لفات شباب. تك تك، استخدم 3 مكافآت لاستبدالها في لفة. يلا شخصية ما بدنا اياها. سلامي، شو بدنا نعمل فيهم شباب هدول؟ معي شباب خلونا، اعتقد هذا ال skin راح نتاكد منه اذا عنا ولا لا. طبعا راح نستبدلهم كمان لفة. اوهو، والنضارة شباب، هيك بيكون حصلنا على ال skin. صرفت تقريبا 900، 850 جوهرة شفتوا شباب، ب 850 جوهرة جبته لل skin. حلو الحمد لله، حلو. نروح لهون نعمل تأكيد، وهيك راح نختار كل شيء اللي اخذناه هون. طبعا نتأكد، ثواني ثواني، نروح نشوف المكافآت شو في. لا خلاص اعتقد جبنا الاشياء المهمة. طبعا راح نعمل تحديد الكل ونرسلهم ونروح نفتحهم شباب، نفتحهم ونشوف حظنا شباب. شو رايكم؟ يلا بسم الله، let's go let's go. okay شو هذا؟ طب انا بدي اياه يا اخوي، ها ارسال الخزنة، بدي ارسل رسالة مكافأة مباشرة الى خزنة. thank you، شكرا. okay شباب، وهيك بيكون تحصلت على ال skin الجديد شباب. طبعا شباب ما عملت فيديو لل skin اللي حاضرين يا شباب، راح اعملكم فقرة قصيرة. طبعا شباب، هالسكنات ما عندي اياهم. okay ال MP 40 ما عندي اياه، منهم عندي اياه هذا ولا ما عندي؟ نشوف تأكد. ولزمنا هدول باكجات شباب كلياتهم راح نفتحهم مع بعض الان، وراح نفتح اول شيء ال pack. okay حلو حلو حلو، نروح نلبسه شباب. عن جد شباب ال skin هذا حلو، الدكتور skin الدكتور عن جد حلو ومرتب يا حلوين، عن جد كتير كتير حلو. بيستاهل الصراحة، بيستاهل. بس الشيء اللي ما عجبني فيه الحذاء، لو كان عاملين حذاء غير لكان طلع احسن. okay anyway حلو ال skin شباب، كتير كتير حلو. خلينا نروح نشوف القنبلة اللي اخذناها من شوي شباب. هي القنبلة، القنبلة هي هنا شكلها حلوة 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 حلوة، عن جد حلوة كتير حلو، حلوة حلو عن جد شباب. ال skin شكله كتير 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 حلو. okay خلونا طبعا شباب بالنسبة للسكنات الحاضنة بنفس الوقت شباب، ما عملت لكم فيديو للسكنات الحاضنة. okay عملت لكم فيديو لهذا وعملت لكم فيديو لهذا. okay خلونا اندرو جوني شخصية البتاع. كتير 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 حلو. طبعا شباب okay عندي وحدة لفة وحدة. okay هاتوا شباب نجرب، عندي لفتين شباب ممكن يطلع لنا، نقدر نجيب skin تاني. حلو حلو حلو. حلو كمان اضافات، في اضافات، خلينا نستعمل اضافات ما في مشكلة. الحظ يا زلمة، وقف هون يخرب بيت سنتك. يلا 160 جوهرة، يلا let's go. حلو حلو، جاني الحجر حلو حلو، جاني الحجر حلو، جاني الحجر حلو. okay شباب، طبعا بالسكنات شباب انا الصراحة ال skin الوحيد اللي عجبني انا شباب هو هذا ال skin هذا. okay اخذت هذا ال skin شباب فقط لا غير. okay كان عندي من زمان الجواهر ولا الاشياء اخذتهم. ال skin الوحيد اللي عجبني شباب. طبعا انا بشخصية البنات شباب انا ما بلعب كثير. okay ما عجبوني، انا ما حبيته. الشيء الوحيد اللي عجبني اللي هو هذا، هذا عجبني احسن، احلى واحد فيهم بالنسبة لي شباب. okay اعطوني رايكم تحت بالتعليقات شو رايكم بالسكنات الباقية. طبعا هذا كمان ما شبه شيء حلو. okay صار وقت شباب نروح نفتح الباكجات اللي اخذناهم شباب. okay خلينا نروح نفتحهم شباب نشوف شو راح يطلع لنا. okay طبعا محضر كم package هيك، خلينا نروح نفتحهم. عندنا هذا، عندنا هذا كمان، وهاد هاد وهاد، نفتحهم شباب نفتحهم من هنا وحظنا، يمكن يجينا شيء، يمكن يجينا شيء حلو. يلا نشوف مع بعض، بسم الله الرحمن الرحيم. بشو نبلش يا شباب؟ شو نبلش؟ طبعا هذا عندي اياهم كلياتهم. okay نفتحهم الان كل تاك تاك. حلو حلو حلو. ال SCAR انا عندي ال SCAR Titan، راح نجرب نجيب هال SCAR كمان، ليش لا؟ نفتح وحده وحده شباب، نحن وحظنا 24 ساعة 7 ايام. اوه. اوه wow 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 شباب، اجاني دائم. هذا ال MP 40 دائم حلو، بس مش كثير يعني. فيه damage والجام. عندي ال skin الوردي. حلو حلو حلو، ليش لا؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله شباب، الحمد لله الحمد لله. ها نفتح ال pack. جاني واحد حلو حلو. هذول كتير. والله هذا السكنات حلوات شباب على فكرة. هذا الجاكيت هذا عن جد حلو. خلونا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، يمكن يجينا، ليش لا؟ اوه بنطال، الطاقية والجاكيت 3 ايام. يلا حلو معلش. يلا نشوف هذا ال MP 40 اللي نفتحه الشباب على كم صندوق شباب، يمكن يطلع لنا دائم. 24 ساعة، 24 ساعة، 24 ساعة. والوردي هذا الازرق 24 ساعة. ال M 4 نفتحهم كلياتهم. عندي اياها، عندي ال M 4. هات shotgun. اوه shotgun، افتح يا shotgun. no ما جاني. ال MP 40 هذا كمان حلو. okay خلينا نفتح الصندوقين مع بعضهم. يلا 24 ساعة ما في حظ. يلا حلو حلو. سبعة نفتحهم كلياتهم. تك تك، ما جانا شي دايم هيك حلو، ما جانا شباب. نفتح هذول كمان مع بعضهم، ما في شي. ال FAMAS صندوق واحد 24 ساعة. وال M 4. okay ال AK ما في حظ. الثعلب. okay حلو حلو. okay شباب، وهيك بيكون حصلنا على ال skin الجديد شباب. ان شاء الله عجبكم المقطع. لا تنسوا تعملونا like و share و subscribe يا حلوين، وتشتركون بالقناه. بالنسبه للبثوث المباشره شباب راح احط لكم الرابط تحت. كمان البثوث المباشره هي حصريه على الفيسبوك شباب، تقريبا يوميا بثوث مباشره. نورتونا يا احلى ناس، ان شاء الله عجبكم المقطع، ونشوفكم بفيديو جديد. يلا السلام عليكم.